وتعالوا نشوف نعمل اول حاجه المفصصه اللي احنا اتربينا عليها. عندي بصل وتوم اهو، بجرش البصل ما بفرموش قوي، كفايه دول. وادي شويه توم، ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. كده حبه زيت، وكده ادي البصلايه اهي. هجيب الطماطم دي عشان اقشرها برضو اهي كده. اكل زمان لا يعلى عليه، اكل زمان لا يعلى عليه. وعندي ميه بتغلي احطها كده اهو كده اهو اهو، هطلعها على طول بعد كلام بسيط خالص. اقلب عندي طماطم وقعت في الارض اهي، نغسلها ونحطها تاني اهي. تمام تمام يبقى نقلب. طبعا زمان ما كانش فيه مكعب مرق، بس احنا مش هنظلمكم لان ما كانش فيه زمان امراض. طيب يبقى نحط هنا مكعب المرق عشان يطعمها لي شويه، ونكشف شويه على اللحمه دي عشان هنعمل عندنا خبيزه وعندنا حاجات حلوه كتيره. كده ادي البصله بتاخد بصل كتير قوي المفصصه دي عشان يبقى طعمها حلو وجميل اهو. اشيل بقى اللي طلع من عندي هنا كده الفاضي عشان نجيب منه الرهن بعد كده، نطلع الفارغ كده عشان ناخد الرهن. كده ادي ميه بتصلي على النبي يا عمي كده. وادي خل الطماطم بتاعتي، اللحمه عندي هنا بسلقها، عايز اعمل شوربه عزمها شديد، عندي شوربه بعزم شديد. طيب ابدا اطلع بقى الطماطم بتاعتي. بسم الله الرحمن الرحيم، القشره بدات تترفع اهو كده. بس كنا بنيجي من بره نكبس على الطبلية وما بنخليش حاجة تبات لبعد ليه لبالليل، حتى ما فيش حاجة بتبات، كله كان بتاكل. الفول بتاعي بيبقى منقوع قبلها بيوم او بساعات، ليه؟ عشان ما ياخدش عندي وقت في السوى. كده ادي طماطم بوريه بسم الله الرحمن الرحيم اهي كده. هنحاول نحدث في اكل زمان، بس من ايه ما نخربش عشان يبقى ليه الطعم بتاع زمان موجود. كده اقلب حلاوه زمان عروسه حصان.
اقلب وانزل بالطماطم بتاعتي كده، وروح جاي حاطط كده اهو الفول المدشوش بتاعي. ادي حبه ملح، حبه فلفل، لازم الكمون، البقوليات كلها لازم يكون فيها كمون، وادي شويه كزبره ناشفه كده. قوم اعملي بقى كده تاني يا باشا. احبش وطعم في ايه بقى يا باشا؟ عشان تبقى طعمها جميل، ادي شويه شبت، ادي شويه كزبره خضراء، ده اللي امي ما كانتش بتعمله، لكن احنا بنعمله دلوقتي عشان نخليها طعمها حلو تتاكل. كده ادي الشوربه بتاعتي او ميه، ودي المفروض ان اخواتي المسيحيين دايما بيعملوها لان اكل صيامي. كده اقلب، بسم الله الرحمن الرحيم. نعم،